بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فضائل درود اکبر صلی اللہ علی النبی الامی الکریم وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ فضائل درود اکبر کا جو روزانہ بلا ناغہ ورد کرے دنیا کی تمام ضرورتوں سے بے نیاز ہو اور حج و زیارت سے مشرف ہو، ایمان پر خاتمہ ہو، قبر میں نور ہی نور ہو، آفتاب معاشر کی گرمی سے نجات ہو اور درود اکبر کا پڑھنے والا جنت کا مستحق ہو۔ بزرگان سب سے صحیح روایت میں آیا ہے کہ اگر کوئی شخص صدق دل اور خلوص نیت سے اس درود شریف کو پڑھے تو حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے خواب میں مشرف ہوگا۔ درود اکبر میں یا کسی اور کتاب میں جہاں کہیں حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے وصف میں لفظ قریشی را کے بعد شین کے پہلے یا تختانی ہو تو وہ ہرگز نہ پڑھنا چاہیے، بلکہ قریشی نہیں پڑھنا، قریشی قاف پشکو راز ورا قراشین یا زرشی قریشی بلکہ قریشی پڑھنا چاہیے۔ اس درود پاک کی بہت ہی زیادہ فضیلت ہے۔ دل کی صفائی کے لیے بعد نماز عشاء ایک بار یہ درود پاک پڑھنا بہت ہی مؤثر ہے۔ بیماری سے شفا کے لیے بھی یہ درود پاک بہت اچھا ہے، اور جس شخص کو اسیب ہوں تو اس کو دفع بلیات کے لیے یعنی ختم کرنے کے لیے 7 بار پڑھ کر پانی پر پھونک مار کر اسیب زدہ کو پلا دے تو انشاءاللہ الکریم اس کو چھٹکارا نصیب ہوگا۔ ظالم حاکم کے کھلے ظلم سے بچنے کے لیے 11 رات اس سے مسلسل 1 مرتبہ پڑھیں۔ اس درود پاک میں غلبہ کے اثرات بھی بہت ہیں۔ اس درود پاک پڑھنے والے پر کوئی غالب نہ ہوگا۔ بعد نماز فجر روزانہ 1 بار پڑھنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، اور جو شخص بعد نماز عشاء اس درود پاک کو 3 مرتبہ روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ تو آئیے سامعین اکرام درود پاک یعنی درود اکبر یہ شروع کرتے ہیں۔ تو تمام سامعین اکرام جو سماعت فرما رہے ہیں ان کی خدمت میں گزارش ہے کہ توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں اور صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنا سیکھیں۔ رب تعالی ہم سب کو صحیح تلفظ کے ساتھ درود پاک یا کوئی بھی قرآن پاک کا وظیفہ ہے یا کوئی بھی ہم نے سورت پڑھنی ہے، کوئی وظیفہ کرنا ہے، تمام کلمات کو صحیح تلفظ کے ساتھ سیکھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آئیے سامعین اکرام درود اکبر شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اختارہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوۃ والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحرمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی العربی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التہامی، یا نبی التہامی،
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यल कुरैशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यज़ ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यल उम्मी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुत्तकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस सादिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसद्दिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुराबितीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुफ्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल अज़हदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मूक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ानिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल हाफ़िज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल जाइईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल हामिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुर्शिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नाज़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुबारिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुवह्हिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मंसूरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नासिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल वाफ़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल वारिसीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुग़फ़्फ़िरीन,
اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد الصائحين سيد الصائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين
اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المحرضين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المرتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأظهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين
اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المنزلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين اللهم صل على محمد سيد المبجدين سيد المبجدين اللهم صل على محمد سيد الممجلين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتبسمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد المظهرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد السابحين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد المنفقين اللهم صل على محمد سيد الراضين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد المتهجدين اللهم صل على محمد سيد المتهجدين اللهم صل على محمد سيد المستغفرين اللهم صل على محمد سيد المتعففين اللهم صل على محمد سيد الحاملين اللهم صل على محمد شفيع المذنبين اللهم صل على محمد سيد المتدينين اللهم صل على محمد سيد المرضين اللهم صل على محمد سيد المادحين اللهم صل على محمد سيد الأرفعين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد المنذرين اللهم صل على محمد سيد المتدبرين
اللهم صل على محمد سيد المنشئين اللهم صل على محمد سيد المخلصين اللهم صل على محمد سيد الذاكرين اللهم صل على محمد سيد الخاضعين اللهم صل على محمد سيد الخاشعين اللهم صل على محمد سيد الراجين اللهم صل على محمد سيد المؤملين اللهم صل على محمد سيد الأورعين اللهم صل على محمد سيد الخالصين اللهم صل على محمد سيد المتبرعين اللهم صل على محمد سيد الأطهرين اللهم صل على محمد سيد الأكرمين اللهم صل على محمد سيد الأنجبين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد الأشجعين اللهم صل على محمد سيد الأفضلين اللهم صل على محمد سيد الأنورين سيد الأنورين اللهم صل على محمد سيد المعروفين اللهم صل على محمد سيد السالكين اللهم صل على محمد سيد المعاهدين اللهم صل على محمد سيد الهادين اللهم صل على محمد سيد المهديين اللهم صل على محمد سيد المقتبسين اللهم صل على محمد سيد الممكنين اللهم صل على محمد سيد الفائقين اللهم صل على محمد سيد الفاتحين اللهم صل على محمد مع الأرض إذا بدلت اللهم صل على محمد مع الصدور إذا حصلت اللهم صل على محمد مع الحسنات إذا أظهرت اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أبدلت اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أنزلت اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا قضيت اللهم صل على محمد مع الجنة إذا أزلفت اللهم صل على محمد مع النفوس إذا زوجت اللهم صل على محمد الأمين على وحيك صلاة لا حد لها ولا منتهى اللهم صل على محمد بعدد كل معلوم لك وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد أضعاف ما صلى عليه جميع المصلين من السابقين والمؤخرين أضعافا مضاعفة ألف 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 في ألف ألف وصل كذلك
وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين ورسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأحفاده أجمعين. اللهم صل على جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ومنكر ونكير والملائكة المقربين وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات بالحياة وبعد الممات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا. اللهم إني أسألك بحق هذه الصلاة أن تكرمني برؤية محمد خاتم النبيين في المنام وأن تغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتجيرني من عذابك وتوجب لي رضوانك وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.